Bonjour, bienvenue à notre chaîne de vie technologie. La vidéo, j'ai une question qui est les examens de fin de formation. Et je remarque que les stagiaires la question que tu en suis, c'est bon. Mais vraiment pas du tout, c'est une question très simple. Et Inch'Allah, on la correction dialogue, je conseille la tête un autre examen. Je connais le corriger, il m'a dit les points de la question. Parce que déjà, là, j'ai fait l'examen de l'année dernière, ou quand elle est 6 points. Et vraiment 6 points, j'ai حاجة اللي مخصناش نديروها bien sûr. Alors, بالنسبة للناس اللي باقي ما شافوش le corrigé ديال la partie تاع SP, فغادي نخليها لكم في la description, comme ça غتستافدوا من le corrigé ديالها. قبل ما نبداو la vidéo, ما تنساوش ديروا subscribe et ضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا, ونبداو على بركة الله. Alors, j'ai créé un projet d'une application web, j'ai créé 2 pages, la page default et la page résultat. Dans un premier temps, la page résultat, je vais la page default. كيف كتلاحظوا عندي فيها juste grid view. Alors, في le TP ديالنا غادي نخدم على la table stagiaire. Bien sûr, فاش كنكونوا خدامين في un examen, ما كنخدموش على la table stagiaire, يعني ça dépend la table اللي عطاونا هما. Mais la question كتكون comme ça. Je vais vous par exemple, بغيتك تافيشي لي في la grille le nom ou le matricule ou la ville يعني تعطيك un champ quelconque. انا غادي نخدم على le nom d'une table ou la table غتكون هي la table stagiaire. يعني تيقول لك بغيتك تافيشي le nom de stagiaire في la grille يعني في الجريد فيو sous forme de lien. Et une fois غتكليكي على un nom خاصو يديريجيك vers une autre page وغادي يعطيك الديتاي ديال هذاك لو stagiaire que tu as sélectionné. Par exemple, انا في la grille عندي rue de nom عندي par exemple حجار الوافي. Il a cliqué sur le nom الوافي, automatiquement خاصو يديني vers une autre page ويافيشي لي détails ديالو. détails ديالو بمعنى le prénom ديالو, la ville, l'âge ديالو, la moyenne ديالو, etc. Alors فاش كتكون la question comme ça, انا كنخدم بان SQL data source. Alors كنمشي toolbox, ensuite la catégorie data et كنختار un SQL data source وتنكليفي في le form ديالي. Ensuite كنconfigurer. Alors هنايا الا كنت باقي ما درتش لا كونيكسيون تندير نيو كونيكشن. ensuite هنا تنختار لو نون ديال السيرفر, هنا تنختار لو نون ديال لا باز دو دوني اللي غادي نخدم عليها, تنتيستي لا كونيكسيون باش نفيريفي سي تو va bien et ensuite تندير اوكي. par contre الا كانت لا كونيكسيون ديجا دايرها دونك سي با لا بين, تنجي في هاد لو كومبو بوكس et كنختار لا باز دو دوني ديالي et je fais next. ففي هاد لا فينيتر هادي كيطلعوا لي كاع لي طابل اللي عندي في لا باز دو دوني. الوغ انا عندي لا طابل كاتيجوري برودوي ستاجير, فكيف قلنا حنا غنخدموا على لا طابل ستاجير. دونك اون فوا تنسيليكسيوني لا طابل ستاجير كيطلعوا لي كاع لي شون اللي عندي في لا طابل. الوغ انا غنخدم على لو نون, دونك جو في تشيك لو نون تو سامبلومون اي اوتوماتيكمون تجينيرالي لا ريكيت كيف كتلاحظوا هنايا سيليكت نون فروم ستاجير. ensuite je fais next et je fais finish. Alors maintenant, j'ai configuré mon SQL data source qui est juste lié malgré view. Donc, je vais lier malgré view, j'ai cliqué sur la flèche hadi, ou je vais choose data source et je vais l'SQL data source. C'est bon? Donc, كيف كتلاحظوا automatiquement تختار SQL data source, كتشونجي لي grid view, كتطلعلي فيها une colonne ديال le nom. Maintenant, خاصني نديفلوبي هاد لا كولون هادي باسكو كيف قلنا خاص لي زانفو يتافيشاو لي سو فورم دي ليان. ensuite نكليك على ان ليان خاصو يديريجيني فيغ اون اوتر باج, في هاديك لا باج يتافيشا لي ديتاي اكسيتيرا. دونك انا باش نقدر نديفلوبي هادشي ديما تنسيليكسيوني هاد لا فليش هادي وتندير edit column. الوغ باش نقدر انا نافيشي هاد لا كولون سو فورم دي ليان كنحتاج ان hyperlink field. دونك تمشي نسيليكسيوني ان hyperlink field هنايا وتندير ليه add. maintenant هذا هو اللي خاصني نكونفيغوريه. دونك كنمشي الهيدر تكست, في هاد لا بروبريتي هيدر تكست تابو لو شوا تعطيو نيمبورط كيل نون, فبالنسبه لي انا غادي نسميها نون ستاجير. اوكي. ensuite هنا عندي navigate URL, c'est-à-dire انا فاش نكليكي على داك لو نون اللي باغ اكزومبل هو الوافي خاصو يديني vers une autre page. دونك هاد لا باج هادي تنكليكي على هاد لو بوطون تيطلعوا لي كاع لي باج اللي عندي في لو بروجي. دونك انا لا باج مسميها PG résultat, donc تنسيليكسيونيها et je fais OK. دونك navigate URL هي لا باج résultat فين غيتافيشي لي الديتاي. اوكي. ensuite هنايا التارجت تختار underscore blank باش اوتوماتيكمون تافيشي لي في اون اوتر باج, يعني ما تبقاش لي في لا باج ميم, يعني في ميم باج, يعني ميم باج هذه تافيشي لي لا باج ريزولتا نون بغيت دير لي في اون اوتر باج. ensuite هنا عندي data text field, فهاد data text field c'est-à-dire
هاد لو لين هذا اللي انا سميتو نون ستاجير علاش غيدي ريفيري خاصو يريفيري على لو نون اللي جاي من لا باز دو دوني سا مارش دونك هنا تنسيليكسيوني و تندير نو باسكو انا في ليسكيول داتا سورس j'ai choisi juste le nom فautomatiquement غادي تلاقي le nom donc j'espère تكونوا فهمتوا l'idée وان هاد لو نون ستاجير اللي هو hyperlink field فهو تيريفيري على لو نون ستاجير اللي جاي من لا باز دو دوني اللي هو هاد لو شون نون هذا سي بيان ensuite هنا شنو كيبقى لي alors الا كنتو باقيين شادين الكويري سترينغ فالناس اللي ما فاهمينش الكويري سترينغ فيمكن لكم ترجعوا لا فيديو بريسيدونت فدرت فيها ان كور ديتايي الكويري سترينغ فهنا سي vous savez remarquer انا عندي ان نون هنا في هاد لاباج هذه يعني par exemple je vais choisir le nom اللي هو الوافي خاصو يديريجيني vers une autre page ويافيشي لي ديتاي ديال هذاك لو ستاجير كو جي سيليكسيوني اللي هو الوافي يعني انا باش نقدر نافيشي لي انفورماسيون بارابور لواحد الكريتير عندي في une autre page فكنحتاج الكويري سترينغ تو سامبلومون اوكي دونك في هاد الكويري سترينغ هادي انا اللي تنصايبها تنحتاج ان بارامتر ايغال فالور بالنسبه لو بارامتر تنمشي تنحطو في هاد لا بروبريتي اللي هي داتا نافيغيت يو ار ال فيلد هنا تقدروا ديروا نيمبورت كيل بارامتر مي بارفوا تيعطيو دي سيرور الوغ نتوما باش تيفيتيو هاد ليرور هذا تعطيو لو ميم بارامتر اللي كاين هنا في داتا تكست فيلد اوكي دونك انا لو بارامتر غادي نسميه نو كيف ما عندي في داتا تكست فيلد كيف ما خاصكم ديروه في داتا نافيغيت يو ار ال فيلد دونك كيبقى لي جوست نديفلوبي لا شين دو روكيت ديالي دونك لا شين دو روكيت ديالنا قلنا كتكون من لو نون ديال لا باج suivi d'un point d'interrogation suivi le nom de paramètre اللي هو le nom هذا est égal la valeur تنديرها في accolade de 0 ça marche donc هذه هي لا شين دو روكيت ديالنا دونك ديما باش نقدر نديفلوبي هاد الهايبرلينك فيلد هذا تنحتاج لهاد لي بروبريتي اللي هي الهيدر تكست دونك انا غندير ريزومي فيت في تنحتاج الهيدر تكست يعني هنا تقدروا ديروا نيمبورط كان اوكي نافيغيت يو ار ال هي الباج ريزولتا فين غادي تافيشي لي لو ديتاي تارجت تندير اندرسكور بلانك باش تافيشي لي في اون نوفيل فينيتر ensuite داتا تكست فيلد هو لو نون اللي غادي ريفيري عليه هاد الهايبرلينك فيلد اللي انا سميتو نون ستاجير ensuite data navigate URL field تندير un paramètre parce que هنا غنحتاج une chaîne de requête que غادي نريكوبيري une valeur من page وغادي نخدمها في une autre page باش نقدر نافيشي لو ديتاي donc c'est tout simplement غادي نحتاج un paramètre et هنا غادي نصايب لا chaîne de requête بالنسبه لا chaîne de requête كيف قلنا هذه فات une syntaxe تندير le nom ديال la page suivi d'un point d'interrogation suivi le nom de paramètre اللي هو هذا est égal la valeur تنديرها في accolade de 0 et je fais OK c'est tout donc بالنسبه للجريد فيو ديالنا هنايا elle est bien développée maintenant كي خاصني نمشي لا باج اللي هي ريزولتا باش نقدر نافيشي فيها لو ديتاي اوكي دونك بالنسبه لهاد لا باج ريزولتا انا دايره فيها جوست جريد فيو فين غيتافيشي لي لو ديتاي اي بالنسبه في لو كود بيهاند بلوتو فوالا في لو كود بيهاند ديالنا عندي واحد لا ميثود رامبلير جريد دونك ça marche غندير واحد لا ميثود اللي كتعمل لي داتا جريد فيو اي ensuite غادي نعيط عليها في لا باج لاو ديالنا alors بالنسبه لو كود سي ديجا بري دونك pour gagner temps je fais du copier coller كيف كتلاحظوا هاد لو كود هذا تنخدم بيه سوفون دونك سي با لا بين باش نشرحو لكم ليسونسيال هو انني تنشارجي الجريد فيو ديالنا بلي انفورماسيون اللي عندي في لا تاب ستاجير اللي هي select étoile from stagiaire مي ا كونديسيون هنا الا خليت سيليكت اتوال فروم ستاجير غادي يجيب لي كاع لي انفورماسيون اللي عندي في لا تاب ستاجير مي نو انا بغيت يجيب لي لي انفورماسيون اللي عندي في لا تاب ستاجير بارابور لو نون اللي غادي نتشيكي هنايا بلوتو ماشي نتشيكي نسيليكسيوني في هاد لا باج هادي ça marche donc هنايا خاصني نريكوبيري دونك باش نقدر نريكوبيري غادي نستعمل request.queryString دونك غنقول لي web le nom est égal request dot query string de nom tout simplement point to string alors كيف قلنا الا كنت انا استعملت اون شين دو راكيت باش نقدر نريكوبيري لا فالور ديال لو بارامتر اللي عندي في لا شين دو راكيت ديالنا تنستعمل request.queryString سي تو ça marche يعني في هاد لو كا غادي يجيب لي كاع لي انفورماسيون اللي عندي في لا تابلو ستاجير بارابور لو نون اللي عندي في لا بروميير باج وباش نريكوبيري تنستعمل هاد لو بتي كود هذا
et maintenant كيبقى لي juste نعيط على هاد لا ميثود هادي في لا باج في ليفينمون الاول تاعنا et je vais enregistrer. هنا غادي نرجع كيف كتلاحظوا هنا عندي نون وهنا عندي نون ستاجير. هاد لو نون هو ديال يعني اللي جاي من لا باس دو دوني. باغ كونطخ هاد لو نون ستاجير هو اللي ديفلوبيت انا. دونك باش ما تبقاش عندي هاد لا ريبيتيسيون غادي نرجع لهنايا لاديت كولون غادي نسوبريمي هذا باسكو ما بقيتش محتاجه. دونك انا محتاجه غير لو نون ستاجير اللي ديفلوبيت et je vais enregistrer et ensuite غادي نexécuter pour voir le résultat. فكيف كتلاحظوا ان في لاباج ديفولت لي نون لي عندي في لا تابل ستاجير هما هادو. كيف لاحظتوا هذه هي لا كولون اللي ديفلوبيت انا طلع لي في الهيدر تكست نون ستاجير اي لي نون افيشاو لي سو فورم دي ليان. مانتونون غادي باغ اكزومبل غادي نختار لو نون اللي هو شيماء. une fois غنكليكي عليه خاصو يديني vers la page résultat. donc voilà انا je vais cliquer كيف كتلاحظوا تيديني vers la page résultat. هنا تتكري ليا واحد لا شين دو روكيت ستاتير كويري سترينغ عندي بارامتر ايغال فالور. البارامتر انا اللي سميتو نو اي لا فالور سا ديبون لا فالور اللي غادي نسيليكسيوني هنايا سا مارش. هنا تيافيشي لي لي انفورماسيون يعني لو ديتاي ديال هذاك لو ستاجير que j'ai sélectionné. كيف كتلاحظوا نطلع لي الماتريكول ديالو لو نون ديالو لو برينون لا موين لاج. باغ اكزومبل غادي نختار لو نون اللي هو ايمان غيديني vers une autre page وغادي افيشي لي لو ديتاي par rapport le nom que j'ai sélectionné. c'est bon. donc هذه c'était la réponse à la question ديالنا. كيف كتلاحظوا راها كيستيون تري سامبل غير لا بلوبار ما كيعرفش كيفاش يديفلوبي هاد الكريتور هادي. الوغ جيسبر تكونوا استفدتوا من لو كود. بالنسبه للكود سورس غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون. الا كان شي حاجه ما واضحاش يمكن لكم تكونتاكتيونا في نوتر باج بيان تخليو ان كومونتير ولا لا فيديو نال الاعجاب ديالكم يمكن لكم تخليو لايك. نتلاقاو في لا فيديو جاي ان شاء الله. ا بيانتو.